أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أغفرنا فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. ما شاء الله. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. الله. أشد خلقا من السماء بناها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضل. اللهم بارك في عمرك. أأنتم أشد خلقا من السماء بنيها. أأنتم أشد خلقا من السماء بناها. أأنتم أشد خلقا من السماء بنيها.
وأغطش ليلها وأخرج ضحيها ولو بعد ذلك دحيها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم. ما شاء الله.